اللهم ارزقنا فجر يوم جديد نبدأ فيه رحلة العودة إليك بقلوب منكسرة ودموع منسكبة وجباه خاضعة. اللهم أنت ربنا، لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا الخشوع في صلاتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح الذي بيننا وبينك. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك مقبلين غير مدبرين.